هو سي المهدي مرة أخرى تنرحب بك في موزايك وتنبغي نذكركم بغيتوا تطرحوا أسئلة مرحبا بكم تلحقوا بنا في صفحة الفيسبوك انضموا إلينا في صفحة الفيسبوك لإذاعة المغرب العربي موزايك. اسمح لي نرجع بك شوية للوراء المستمعين. الألبوم الأول كان في 2001. L'album Loul, avant, بديت في 98, mais pour faire un album. شنو بديتي في 98 tu faisais quoi بديت لا كارير ديالي، قلت غادي نبدا نغني، يعني حبست المدرسة، تخاصمت مع الدار. يعني لو شونجمون ديال الحياة. Les parents ils étaient contre. ماشي ils étaient contre، بالعكس ils étaient jamais contre، ولكن يعني انت ايماجين تخاصمت مع الدار. انا نقول لك علاش تخاصمت مع الدار. ils étaient pas contre باش ندير الموسيقى. ils étaient pas قال انت عندك 17 ans à l'époque ولا عندك 16 ans. Et tu dis que je vais arrêter l'école كتخاصم مع الدار، يعني ليكول تخاصم مع الدار اللي حبستيها، هذه وحده. انا الا ما عرفتش انا باسكو انا ديال ديبار ما كنشجعش الناس يعني باش يخليو لي سيكول، انا ما كنحملش ليكول. كنعترف بها اليوم اول مره في سيغونتين جي با ليكول، شي تروماتيزي من المدرسه، كانوا كيخلعونا بها. ولكن كيخلعونا بالاساتذه، كيخلعونا. انا باقي الى يومنا هذا نخافوا دابا. لا جو سوي تروماتيزي، انا المدرسه كتخلعني الى يومنا هذا. ملي كندخل المدرسه كيجيني الرعب. دابا انت تبارك الله السي المهدي وليدك عنده عامين الغالي الله يخليه ليك، هو تدخلوا يقرا ولا ضروري خصو لا هي غادي يقرا لي با مي ابري سي فو فير شي حاجه جو في با. الا جاي بغى يدير بحال با 16 خصو غير يقد، خصو غير يقد على راسو. انت ما الساكادو ديالو لا نقول واحد القضيه بور ايتر كلير. انا كون جي كومونسي ما كارير او ديبي ايماجين بديت في 97 ملي كان باقي السي دي ما كاينش، كاين الكاسيت يعني ايماجين اون 2000 عاد بدا الفي سي دي ماشي السي دي، الفي سي دي لي دي في دي صوت وصوره. الوغ انا من 97 98 99 2000 2001 كنت كنتقاتل بو انغيستري. جو فوزي دي ماكيت، كنسجلهم، كنكري اون بتيت سونوريزاسيون دو 200 300 درهم، كنجيب شي واحد كيعزف على الاورغ وكنصوبوا موسيقى واحد السته ديال لي شونسون كنديرهم في كاسيطو، كنبدا ندور على لي برودكتور. كنمشيو عند دي برودكتور واحد بواحد كاين اللي كيقول لي سير تلعب، كيقول لي اش داك لهادشي، كيقول لي واش ما كتمرقش جاي باغي تغني. يعني داكشي كان عادي او ديبي باسكو جيتي با او توب، سي نورمال. مي باسكو بقات في ديك الحرقه كان خاصني نخرج ما بروميير كاسيت. بقيت كنتقاتل تا جي في ان تروك مزيان، واللي قبلوا ان برودكتور اللي كان كيسجل القران هو اللي قبل عليا. Je te promets. Comment ça se fait? ما عرفتش. J'étais le premier. يمكن هذيك رضات الوالدين والبركه ديالهم. J'étais le premier. شافك عمرو ما خرج الغنى من القران داز للسي مهدي. شاب مهدي. لا et pour te dire une information اللي كنتي ما عارفش نتايا. Au début c'était pas شاب مهدي. Au début c'était Mehdi Style. كاع سي درول. Je te parle التاريخ هادشي. Alors c'était السيد قبل عرفتي النهار اللي قال لي صافي سي بون تو فا سيني، راه بحال قال لي تو فا سيني مع يونيفرسال ولا مع بي ام جي، لانه هو اللي فتح لك هذا الباب. تخيل معايا اول مره غندخل ستوديو سو تيران تحت الارض وعجبني الحال وهذا ايتو صافي دخلت سجلت ايتو عجبني الحال السا ديال دياسك خرج لي لو سي دي. الحمد اول فنان غيدير الموسيقى في الاستوديو اللي كيف فيه ديما تسجيلات القران درت سميتو النبويه وكل شيء، ودرت داكشي كامل وخرجت لا كاسيت والحمد لله ما نجحاتش. زوينه هذه تقول الحمد لله. الحمد لله ما درت والو. لكن علاش كانت بالنسبه لك سي نورمال؟ هذاك هو الوساخ كيتسمى. لا كانوا شنو هما الاخطاء اللي كنتي درتي دابا من بعد؟ كل شيء خطا. من الاول كل شيء خطا، يعني من الكلمات من الموسيقى من الصوت من كل شيء. لا ماشي ما يمكنش تقول لك ثاني دريسي طابلو نوار. نو ماشي نو انا شو كالكان دو لوجيك. سيتي لو ديبي. عطيني شي ارتيست انا من الضربه الاولى وصل امبوسيبل. لا كان ارتيست راسو مش بارل با دي داكشي ديال صوبو بيع. Je parle d'un artiste يعني qui travaille sa personnalité, son style, son nom. Alors, moi j'ai هذاك الشيء قلت الحمد لله ما نجحش، ولكن الحمد لله مزيان اللي ما نجحش. علاش؟ باسكو ça m'a donné envie de faire autre chose mieux. شنو ما نجحش بس المهدي؟ يعني ما دفعش الكاسيت يعني ما دارش داك لو سوكسي اللي كنا متوقعين. ديجا بعدا بور تو دير لا برودكسيون سيتي برودكسيون يعني كانت كدير غير الاحاديث وهذا، يعني سي با اون برودكسيون اللي غتعول عليها غدير لك شي لونسمون كبير. سيتي او ديبي داكشي. باقي اون كونتاكت مع هذا السيد؟ ما رجعتيش لعنده؟ لا صافي لونطون سي تو بار سي لونطون. تقدر تقلب عليه تقول له نقلب عليه نغوميرسي نقول ليه ميرسي غراس ا توا. باقي عندي جديد 2001 مكتوب عليها. الوغ سكي في جي في سا. الوغ من 2001 ل 2003 كان ان شونجمون. نعم تلاقيت مع نوتر برودكتور سيتي ان فرونسي اللي 3 سنين وانا كنتثقف ثقافه عامه. دخلت لان فري ستوديو افيك دي فري ميوزيسيان افيك ان فري نيفو. Comment poser la voix, comment respirer, voilà, comment faire.
لا داك فهمتي طلعت في الكراد. نعم. سيتي اوتر شوز اي جي ريوسي ا فير ان البوم نقي وزوين كان داك سميتو سي با لا بين. Alors هذا الالبوم سيتي لو بروميير اللي غندوز بديك الساعه في لي راديو à l'époque. C'était en 2001. C'était en 2003. 2003. الساعه في 2003 يلاه كندوز في كيلكو راديو اللي كانوا كيدوزوا ديك الساعه الموسيقى المغربيه لي جون هادشي يعني كنتي لك دزتي راه سي ان بريفيليج باش دوز tu vois يعني راه بحال دزتي tu vois une fois par semaine راه فرحان انت. في 2003 راه ما كانوش هاد الاذاعات. لا ما كانش كنتي راه زعما راه فريمون ملي كنتي كدوز راه شي حاجه. سكي في سيتي اوسي لو بروميير البوم اللي دز بيه في لا تيلي. J'ai fait à l'époque, je te rappelle de l'émission Facela. Facela, bien sûr. J'ai fait quelques émissions في RTM. Les Maghrebros, ils ont disparu d'Abaya. C'était le premier truc qui fait niveau. Tu peux dire que j'ai fait un deuxième album. Après, même 2003 2006, j'ai pas sorti de CD. Je suis parti vers la création. Et c'est là. 2007 où il y a le changement radical. 2007 où il y a Simedi. Voilà. Parce que là, il y a Simedi. Parce que même 2003 2006. تلاقيت مع الدراري ديك الساعه بدا البولفار des jeunes musiciens. Bon, on n'a jamais participé au boulevard parce que je suis pas un peu le style du boulevard. Moi, je suis un peu la variété, la pop. Moi, ils sont sur autre chose. Mais دخلت في le mouvement ديال la scène, le boulevard, les jeunes, la musique. Voilà, exactement. Ce qui fait دخلت في داك le niveau musical. يعني كاين موسيقى زوينه, كاين النيفو, كاين une recherche. C'est là وبدات كتبان لي في لاكوستيك. بدات كتبان لي في لو تكست, بدات كتبان لي في المواضيع. ما بقاش كيبان لي غير نغني شي حاجه بيدون. اذا ولا النضج بحال قلتي ولا واحد سيغتان النضج اللي خلاني نخرج ساكادو وندير سيمادي لا كرياسيون دو سيمادي افيك لو ستيل اونتيي. نعم. باسكو ساكادو الناس اللي ما عارفينش بزاف قبل ما نخرجها في 2007. نعم. غنيتها كنت كنغنيها في لي كومبلكس كولتوريل, كنغنيها في لي زاسوسياسيون. نعم. كنغنيها في بزاف د البلايص وكان شاك فوا مني كنغني ديك لا شونسون كيقولوا لي عاودها 3 4 فوا. ديما انت هز الساكادو ولا حطيتي الساكادو؟ الساكادو ديما هزو لا فيريتي. ديما هزو. حيت الساكادو ما يمكنش ما كاينش شي واحد باقي اللي يقدر يستغنى على الساكادو. الساكادو مهم يكون عندك في الدار. هاد الاغنيه كينفع. تينفع. اذا غنستمعوا لان تي غران سوكسي والناس عرفوك السي المهدي ولا الشاب المهدي ولا المهدي سيستم. مهدي ستيل هي الاولى. مهدي ستيل من وراها جا الشاب مهدي في الالبوم ديال 2003. Et après Simedi, l'album, le single de 2007, les Wasakado, d'abord Simedi حالي. ولكن إن شاء الله غتبقى Simedi. يعني حيت سي on change jamais une équipe qui gagne. ايوا الحمد لله. ساكادو هزوا الساكادو ديالكم وغنسافروا مع السي المهدي على امواج اذاعه المغرب العربي في موزايك وراجعين لكم. Ils ont fermé l'usine où je travaillais avant. Ah désormais je chôme, il y a pas d'argent. ساكادو من انجح الاغاني ديالك ومارك ديبوزي ديالك السي المهدي. وي سي لا بروميير مارك ديبوزي ديالي اللي بينت بها لو تامبر ديالي لو ستيل ديالي اون فوا بور توت. عندنا لك مفاجاه, فنان اخر تا هو اللي ديما هز الساكادو ديالو فوق كتافو ديما غادي معنا. سعيد موسكير, اهلا بك سعيد. السلام عليكم, كي دايرين بخير صحيحه؟ لاباس عليك. واش انتم في نفس الوقت هو غنى ساكي فوق هذا وانت غنيتي ساكي فوق كتافي؟ سيتي في لا ميم بريود تقريبا. كلشي باغي معرض, كلشي هربان وكلشي داير الساك كتافو, غير هو دارها بالفرنسيه ساكادو انا درتها ساكي. هو قال لي السي مهدي بان الساك باقي هاز وانت هزيتي ولا حطيتي الساك؟ لا مخليه ديما سكور في الكوفر وكاو. لا الساك ديالي غادي بيه انا دقه ماشي الا بغيتي توصل اللي زربوا ماتوا سير اخويا بالمهد. الله عرفتي اخويا منتصر اليوم جبتي العزيز علينا. جبتي ديال العزيز هو اخويا مهدي. كيفاش عزيز المهدي؟ هضر لنا على هذا. صحيحه صافا بخير. وانت كاين شي اسوسياسيون ولا والو؟ عاود لهم خاصك تشرح للمستمعين. نعم اخويا منتصر باش يعجبك مهدي زعما من الناس. انا وياه عرفتي فين كنتلاقاو بزاف زعما في لي زاسوسياسيون ديما والحمد لله راه هذا واجب, ولكن ديما دايرين المغرب كامل ملي كتكون شي اسوسياسيون افابور اخويا منتصر. ما كاينش هو الاجر كبير, اجر كبير عند الله. شوف وراه هذا هو الاجر والله لا, ولكن راه كنديروها بزاف. كي قال الاجر كيكثر فهمتي كيبقى في الحال اخويا منتصر. لا الساك عمر بالاجر, الساك عمر بالاجر. كيولي حنا يدوز بينا الاجر. وراه صافي راه بغينا نحطوه عمر بلاجر ولكن بغينا نحطو الساك راه صافي عينا ما نكذبش عليك, عينا
بزاف صافي. ولكن راه ملي كنديروا لاجر ما نكذبش عليك راه زعما اللي كيبقى في الحال اخويا منتصر ملي كتجي كتلقى واحد انت جاي في لاسوسياسيون واحد مخلص وانت جاي فابور هنايا بعد خطات هذيك كتسمى كتقولب كتصيد تما هنا اللي كيبقى فينا الحال. دونك اما بوغ لاجر حنا راه العام كامل حنا كندوروا على لي زاسوسياسيون اكزاكتومون حنا كنديروا داكشي فابور لان هذا كنسميه واجب. هذا واجب الحمد لله واجركم كبير عند الله. انتم اللي هازين الصاك حطوا الصاك هما ما تبقاوش ديروا غنبدلوا غنديروا لا فاليز. سعيد موسكير اش يمكن لك تقول على ضيف موزايك اليوم السي المهدي؟ المهدي الفنان ماشي الشخص. السي مهدي ماشي ديجا صديق ديجا صاحب ديجا كنتلاقاو بزاف ديجا كنستشروا بزاف ديجا زعما كاين واحد الانسان اللي عزيز عليا بزاف وزعما اللي باقي لينا هو سيديو انا وياه. اكزاكتومون شوفي دوبي التون صاحبي. هو شوف هادي هو راه دار تيدير لي ديو بدا مع حسلفت دار مع جوديا دار مع بيانتو غيدير مع الممثله ساميه كريو. ودابا ها انت تلقوا لنا شي حاجه زوينه ان شاء الله. كاينه جايه في الطريقه سعيد. كنشم الريحه ديال لاكاميل ديال داك لو ديو. يلا نبداو بها اخويا راه خاصنا انت درتي لي ديو انا درتي مع الناس وداك الشيء ولا دابا علاش ولكن قال لك الاخر مبخر سي بوغ سا. انت فهمتي كاع اللي درتيهم والله يا خويا مهدي كاع لي ديو اللي درتيهم كاع لي شونسون سوكسي الحمد لله مع حسن ولا مع جوديا ولا مع اللي درتي معاهم داك ومازال مفاجاه كبيره مع الممثله المغربيه ساميه كريو قريب غتنزل الاغنيه والكليب كذلك. تكون بومبا حتى هي لا ان شاء الله اخويا لا بغى الله ما نخافش على الناس من لي شونتور اللي كيبحث من لي شونتور اللي كيقلب من لي شونتور اللي عايش في الوقت ديالو زعما ما هرباناش بشحال هادي هو كيغني ولكن كنشوفوا المهدي السي مهدي ديما جالس على الكرسي ديما ملي كيخضر عليهم واحد شويه واحد الشهير واحد الشهرين واحد 3 شهور ولكن ملي كيجيب الجديد كيجيب واحد المساله اللي حتى البيبليك في الزنقه ولا داكشي كتلقاه كيتغنى. وكنسمع لي راديو كاع لي دومود الناس اللي كيعيطوا في لي راديو زعما كل خطره كاين الجديد ديال السي مهدي دائما كيكون في لي راديو دائما كيدوموندي للبوبليك ماروكان. وانت اخويا سعيد انت بخبيزتك وماشي غير هنا اخويا السي مهدي والله العظيم انا سمعتك في فرنسا. الله يبارك فيك الله يبارك فيك في فرنسا كنسمعك الله يبارك فيك ميرسي بوكو. لا شونسون الاخرى تما زعما باش تعرف بان الارتيست مغربي بحال السي مهدي زعما راه كيهز بينا على سواء هنا في المغرب او في برا دونك دائما كنسمعوه. انت هضرت على الاغنيه الاخرى عمري تو نايت ياك سعيد موسكير؟ عمري تو نايت. نعم. اذا سعيد موسكير من حدك انت معنا شنو كاين شي جديد مورا مرحبا ولا كاين شي؟ انا في الاستوديو انا دابا خدام جديد بيان سور وكان نحاول ندير الجديد انا وحميد الدوسي هنايا ونكونوا ان شاء الله عند حسن الظن. راك عارف الجمهور وسلم على حميد قول له حميد صباحنا كنعيطوا ليه ما كيجاوبش كوم دابيتود. حميد راه كيسلموا عليك يا حميد قول لي راك عيقت على هذاك التليفون اللي لوحو قول سعيد موسكير قول له راه اتصلنا بك كنا بغينا نديروا له مفاجاه ساعه ويفاجئنا وما بغاش يجاوب. قول له واخا عليك حميد دابا حميد راه ديال الكاسك ديالو انا دابا ندير لكم حميد الكاسك ديالو ومكونسونطري الخشوع ولا التليفون ديالو انا اللي حاضر معاه. لا اذا نسلم التليفون ديالو ولكن راه ما والو تقول واش كيسمع ولا شي حاجه. دابا حميد دابا مع جات وقت الماكله راه جاب لينا الماكله. ايوا اذا بصحه سيدي بصحه. هو وحدك يقدر يهضر معنا ولا لا؟ تقدر حميد التوسي اجي سعيد موسكير تنشكروك ونبغي شوف سعيد تنشكرك وحنا غادي نختموا معك سعيد هذا اللقاء باغنيه ديالك مرحبا. قبل ما نستمعوا لحميد الدوسي سي حميد معنا ها ولا ندوزو لك. داكوغ اخويا تبارك الله عليك خويا. الو وي سي حميد الدوسي اهلا بك. السلام عليكم. انت معنا مباشره على امواج ميديا عندك باش تقول شي حاجه خايبه ولا باش تعرف راسك؟ ما عمري ما كنقول شي حاجه. حميد tu vas pas changer اخويا tu vas pas changer داك لو نيميرو ما كيتزوجش في التليفون خويا الله يخلينا في صباغتنا. كيفاش الله يخليك في صباغتك اصاحبي جو تو كوني دوبي 15 ans نبقاو مقابلين التليفون
لا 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 شوف قابلوا الخدمه سي حميد الدوسي باش نقربوا للمستمعين. انت تبارك الله عليك اشتغلتي بزاف الاغاني مع ضيف موزايك. من انجح الاغاني ديالو ساكادو، بوسيفو، عمري تو نايت اللي تنستمعوا عليها في كل الاذاعات، لوديو مع جوديا، لا ليستي لونغ يعني. واشتغلتي مع فنانين شباب بحال حاتم عمور، سعيد موسكير اللي كان معنا، ليلى البراق. علاش حميد الدوسي؟ نعم لا ليست تبارك الله عندك طويله سي حميد الدوسي، علاش بالضبط؟ يسمحوا لينا دوك اللي نسيناهم وصافي. مو انا لا ليست لونغ راه قلتها، يسمحوا لينا. علاش حميد الدوسي؟ علاش السي المهدي بالضبط الاشتغال ديالك بزاف معاه اكثر من هذوك الفنانه؟ شنو هي شنو اللي عنده دو بلوس الفنان سي المهدي؟ سي با فيت عنده ماشي ان بلوس، il est différent ماشي. الوغ شنو هي هاد لا ديفيرونس؟ اكثر من ان بلوس، راه كتكون عندك واحد ديفيرونس في الطريقه ديال الخدمه ديالك. كيكون عندك واحد بحال اش غادي نقول لك، كيكون عندك واحد الحس اللي ما كاينش عند وحدين اخرين. نعم. وهو عنده واحد الاندفاع في الموسيقى، وعنده واحد الثقه في داكشي اللي كيدير بواحد الدرجه انه بعض الخطرات كاين الناس اللي كيقول لك اش كيدير هذا السيد هذا ولا. نعم. من بعد كيقتنعوا بهذاك الشيء اللي كيدير، لان ملي كيحطوا كما هو بغاه كيبان لو ريزولطا. كندوزو زعما كوميم، كندوزو وقت زوين في الاستوديو. بعض الخطرات كنتشادوا، بعض الخطرات كان نقدروا نعاودوا الخدمه ازيرو كاع. المهم سي هذاك لو ريزولطا اللي بغاه هو، لان النظره ديالو هو، لا فيزيون ديالو هو الي سبيسيال. نعم. اذا مازال غتعاونوا من بعد عمري تو نايت؟ ضروري. حنا راه ماشي يلاه اليوم اللي هذا من ايام التماريس 2001 ونسكوني انا باسكو حميد تنعاود توتالوغ نعاود كاين انيكدوت مع السي حميد الدوسي تنبعدو نهضروا عليها. ديجا افيك حميد جي بريباري تو لو نوفيل البوم اللي باقي ما خارجش. سي ان البوم دو 13 تيتر، يعني 90% ديال حميد اللي هادشي باقي جديد باقي ما خارجش. يلاه منه اكستري هو عمري تو نايت. نعم. يعني وجي في با مال دو توب ان شاء الله اللي غيجيو في لو فوتور اللي 90% من الخدمه ديال حميد. ويعني شنو تبارك الله عليه وراه عارف راسو ما نحتاجش نهضر عليه. كريم تا هو يفوق. وي بيان سور كو نو كريم بيان سور كريم سي كنا اللي وحميد. انا باش بوغيت فرون افيك تو ملي كنا تنوجدوا البرنامج عيطنا لك انت ما جاوبتيناش، وعيطنا لكريم ما جاوبناش. فوالا راه ملي كنكون خاشي راسي في الاورديناتور صافي راه ما كنشوفش. ولكن مره الاورديناتور خاصك تحيد له الطفي شويه باش يبرد شويه وما يتبوكاش ويعطينا شي حاجات زوينين. ديالو مزيان ما تخافش. بغيتي تضيف شي حاجه حميد الدوسي؟ بغيتي تقول شي حاجه اللي ما عمرك ما قلتيها للسي المهدي اون فاس تقولها له باغ تليفون؟ قول لي كنبغيك. لا من غير كنبغيك. ملي كنبغيك السي واش تبدل ولا باقي هو مني كان شاب تا ولا السي؟ اش غادي نقول لك، هو ما تبدلش. نعم. هو باقي هو داك الحماق اللي فيه باقي فيه. نعم. ماشي الحماق، كنقول لك لا فولي دي غروندور. سي اون فولي دي غروندور. كيشوف الحوايج، كيشوف ديما الحوايج كيسبقهم. هو ديما كيسبق بحال غنقول لك انا كيجيني ديما كيسبق الساحه الفنيه. ديما نعم كيدير شي حاجه اللي مختلفه. نعم. قلتي على البوزيتيف، شنو هو النيجاتيف؟ شنو هو لو ديفو اللي ما تنشوفوش هنايا؟ يعني ماشي ديفو خايب، ولكن شنو هو لو ديفو ديال المهدي؟ ني با بريسكو بارفي كون ميم سي حميد الدوسي. واحد ما بارفي بروفيسيونيلمون. الي انا بعدا بيرسونيلمون ما كنلقاش شي واحد فيه ان ديفو. عرفتي علاش؟ لان كل واحد فينا عنده اون توش ديالو، عنده اون فاسون دو فير، وعنده اون فاسون اللي كتختلف بها على ناس اخرين. ماشي بالضروره ديفو. سي فري كيكونوا شي حوايج، ولكن اش غادي نقول لك، جو تروف با كو سي دي ديفو. انا نقول لك الديفو ديالي شنو هو انايا؟ كنستريسي بنادم. فوالا هو قال لك كلكان دو ستريسي بصح كان ستريسي. انا جو سوي ان ستريس. انا ما كنشوفهاش انه كيستريسي. انا كنشوفو انه بحال عرفتي بحال داك الدري الصغير كتحل ليه في واحد البابي كادو باش تجبد ليه جوي ديالو، وكيبدا كيستريسي وكيقلب كيبغي يشوف شنو كاين في هذاك بون بارلون دو شونسون بيان سور. ملي كتبغي توصل ليه لواحد الريزولطا هو راه زربان باغي غير يشوف هذاك الريزولطا كيفاش غادي يطلع في الاخر، لان لي شونسون عنده بحال اش غنقول لك بحال وليداتو الصغار. خصو يبقى حاضي مع الاغنيه ويشوف يوصلها لان نيفو اللي تكون زعما
اون غروند ايماج هادشي علاش. شكرا حميد دوسي، وتنتمناو لك التوفيق، وان شاء الله ملي يكون عندك الوقيت وتخرج راسك من الاورديناتور تجي لعندنا هنايا الاذاعه المغرب العربي ونهضروا على المسيره الفنيه ديالك. راني ماشي اول مره تنقولها لك، هذه ثاني مره، دابا لا بال هي عندك، فهمتي. انا لا سام فري ان غران بليزير. الله يودي راه ديما نتلاقى معكم ولا نتلاقاو مع الناس في الراديو، راه سي ان غران شوز، راه شي حاجه كبيره. دونك بلا ما نقولوا لا فالي دون مون كون، سي اوفير الوقت اللي بغيتي افيك غران بليزير. صافي اوكي حميد دوسي، تنشكرك، تنتمنى لك التوفيق. مستمعينا الكرام، حنا راجعين لكم مع ضيف برنامج موزايك، بقاو معنا راجعين بعد موجز الرابعه. Et désormais, avec mon sac à dos, غادي نمشي avec mon sac à dos.